رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. फिर से पढ़ें ولأمة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. بإذنه. ذال को नरमी से अदा करें. ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض
قل هو أذى فاعتزلوا النساء فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن फिर से पढ़े तक़रबूहुन्न हुन्ना नहीं पढ़े फिर से वला حتى يطهرن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله فإذا تطهرن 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 فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله ततहरन एक हा को मार्क करें इसकी तशदीद को और उसके बाद नून पे जो ज़बर है इसको मार्क करें इसको लंबा नहीं करेंगे फिर से पढ़ें फ़इदा मिन हैसु सा को नरमी से अदा करें आगे इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन युहिब्बुत तव्वाबीन वयुहिब्बुल मुतत्तहिरीन हा के नीचे क्या है ज़बर नहीं है वयुहिब्बुल मुतत्तहिरीन वयुहिब्बुल मुतत्तहिरीन इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन वयुहिब्बुल मुतत्तहिरीन ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم أنى شئتم फिर से فأتوا وقدموا لأنفسكم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه أنكم ملاقوه
ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم تجعلوا الله عرضة لأيمانكم ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء والمطلقات يتربصن अब यतरब्बसना लम्बा नहीं करेंगे, ठीक है। والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء फिर से والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से इन कुन्ना कुन्ना में नून का जो जबर है लंबा नहीं खींचे وبعولتهن أحق بردهن في ذلك وبعولتهن أحق بردهن وبعولتهن बा पे क्या है उसको सही से पढ़ें وبعولتهن أحق بردهن في ذلك في ذلك إن أرادوا إصلاحا إصلاحا وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف
وللرجال عليهن درجة وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم والله عزيز حكيم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم